جديد بوكس ميسلون، ملحمة ميسلون ادق فيها. بس انا يعرف شنو؟ طعم التم، يدرون انا اعرف طعم تمي واعرف اللحم عدل. راح اجرب عندهم اليوم هذه البوكسات الجميلة. خلينا نشوف الباقي اليوم. الله، هذا الريش. بوكس الريش، بوكس كفتة تركية mix cheese. فيها جبن، ايوه. كويس، جاهز. لحم صجين عرايس. اكيد كباب. بوكس الشيش. بس قاصر سمك. الحلاوة الآخرانية اللي هي بوكس ال mix. بقلاوه. شامل كل هذه البوكسات شخصيا. والله ما حد شامل الا انتم. ميسلون، ابهرتوني من شغلات دي. شيف، نورتنا. شكرا. حياك الله. حبيبي عبد الله. ابو خلود. هلا حبيبي. حبيبي، جاهز. وهذا خيي. هلا هلا ابو يوسف، ابو العود، عساك معك ابو يوسف راح هناك. هذا يعني. هلا هلا. إيه، عد ابو حميد حبيبي، طال عمرك، ايش قاعد تسوي؟ يا وناسه يا وناسه، شوف الاجواء حلوة ولا العبدلي، هدوء واجواء حلوة، الهواء عليل يونس. قواك الله يا ابو حمد حبيبي، احلى شوية. يا سلام. اليوم نسوي شنو الحين؟ نبدي في التكة الدياي، احنا خلطناهم كذي، تكة دياي وكباب. يا سلام يا سلام. اهم شيء النار تهدي، ها؟ نعم. تعال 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 شوفوني، تعال شوف، تعال. تطلع ريحة؟ قسمناهم وايد ما شاء الله، خير. الله يجزاك خير. يسلمك يسلمك. صايدين خروف. اي. صادوه. اي. صادوه. سوي كباب. وكاسه تكه دياي. تكه دياي، نعم. خروف صادوه سووا تكه دياي. يلا. نعم. بس. الله يدخل، الله الله الله. الحين دور كفتة بالجبن، mix جبن. هني جرب الكفتة يستوي هذا. دور الحين تكة وريش. يا سلام، انا الريش ديلي ما تارم معاهم وصغار على الضيعات، شيء رهيب. شوف التكة، شوف الحشوة شلون هاشين التكة في الليل. ميسلون شيء وايد حلو. ميسلون هذا رقم تلفون اول لي اول مدخل شارع المثنى جبال المدرسة الأمريكية، هذا 50 5046 62 666 50519. وهذا رقم تليفونات الباجر وهذا الباركود مالهم. شيء وايد حلو. آخر ما توصل له ملاحم اللي يسوون مشاوي، شيء وايد حلو. والحين الجو حلو بهالشتا الحلو، اطلبوا على مسؤوليتي. شوف مستوى، ايه شوف الريش، طقتين يمين يسار ما تاخذ 5 دقايق الا مستوي.